السلام عليكم l'équipe and welcome back to another new video in my channel رايدن ديزاد. Bon خاوتي، قبل ما نبداو الفيديو، قبل ما نبداو كلش، بغيت نشكركم برك على الفيديو اللي فات تاع اسيتو كورسا اللي راه جاب خاوتي تفاعل كبير. Bon خاوتي، نشكركم خاوتي و bro، اذا حبيتوا نزيدو ندير لكم فيديوهات اسيتو كورسا اكتبوا لنا برك في التعليقات. Bon خاوتي، نخطيو شوية اسيتو كورسا. اليوم راح نبداو مع السلسلة تاع مهنة لاعب في FC 25. خاوتي، راني ننوع لكم من هنا FiveM، انت ياك فاهم خاوتي. Bon خاوتي، قبل ما يبدا الفيديو ديما واش نقول لكم؟ like والاشتراك خاوتي، وبربي ان شاء الله خاوتي راح تجيكم سلسلة نكملوها تاع FiveM اللي فاتت. نخليكم خوتي رابط الصفحة تاعي تاع تيك توك، راني ندير لكم فيديوهات عشوائية في الاسيتو كورسا، قادر short يوتيوب، كل مرة كيفاه خوتي. And خليكم مع la vidéo تاع FC 25. Bon l'équipe، كيما راكم تشوفوا رانا مع المهنة تاع اللاعب. شو خاوتي، اعطاك زوج اختيارات، قال لك موسم جديد، قال لك تولى مسؤولية ناديك المفضل وقد تشكيلك نحو النصر في موسم جديد. هذه الاختيار الاول. الاختيار الثاني خاوتي، قال لك نقاط البداية المباشرة. خاوتي هنايا قال لك شغل باللي تدخل في نص موسم. انا باينة انشاء لاعب جديد للرجال، هذه باينة خاوتي. Bon خاوتي، نروح ندير انشاء للشخصية تاعي ونرجع لكم. وخوتي، راني عمرت المعلومات كما راكم تشوفوا. الاسم الاول رايدن، درت الكنية دي زاد، معروف باسم رايدن. ومن هنا bon خوتي باه نزيدوها من هنا نديرو معكم شوية اضافات، فاهم؟ صا bon ما لا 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 لا، bon انا القميص باين نخليه خارج ماشي داخل. Bon souliers، درك نشوفو souliers antique. خاوتي عجبني souliers هذا تاع نايك، شوف شوف والله يبان مخدم بالذهب من تحت، عجبني يا خاوتي، والله والله غير عجبني، انا ال souliers هذا عجبني. Bon خاوتي، احنا ماناش gardien، باينة نديروها في l'attaque، تسمى المعصم نديرو لها وحده هكاك، فاهم؟ وحده هكا. Bon الوشم خاطينا، الحركات. Bon نبداو les coups francs. Les coups francs يدين على انا يدين على الوراكين هذه لا عجبتني، ديروا لها. لا لا لا، انا نمشي راه نعرضك، فاهم؟ اللعبة بسرعه، شوف شغل نخلعهم، فاهم؟ Coup franc direct. هذه ركلات الحرة. ركلات الجزاء نديرو تاع الملك هذه. خاوتي هذه عجبتني، شابة شابة شابة. Bon خاوتي، هذا هو الشخصية تاعنا. Donc المنتخب درتو البرتغال، كفاه بنلعبو مع كريستيانو رونالدو. Donc ديرو تقدم. Bon خاوتي، ودركا واش قال لك؟ قال لك اختر قصة. دركا شغل بدخل لعبة اعطي القصة تاعك، فاهم؟ قال لك مع الأولى سجل فارغ، مع بداية جديدة أنت تتحكم في الاختيارات التي تتخذها في مسيرتك، لذا اسلك أي مسار تريده، ورغم أنه ليس لديك أي مزايا محددة فإنه يمكنك صنع أفضل قصة في كرة القدم. أنا شو خاوتي عجبت لي هذه، ارتقاء نحو القمة. قال لك شغل بديتي ظروف صعبة ومن هنا ثم نديرو هذه. Bon خاوتي، l'équipe اللي نبداو معاها، شوفوا خاوتي، احنا ما نروحوش البعيد، نبدا مع النصر. انا تبان لي نبدا مع النصر شابة، نبدا نلعب كريستيانو رونالدو. انا خاوتي تبان لي نبدا مع النصر، لعب مع كريستيانو رونالدو انتيك. الطول خاوتي، bon نديرو متر 80 صاي خاوتي، هكا انتيك هكا شباب. Bon خاوتي، دركا نستناو الشخصية تاعنا في مشوار مهنة لاعب. خاوتي ندخلوا. Bon خاوتي، كيما راكم تشوفوا رانا دخلنا في الاجواء تاع اللعبة، رانا في الوحدة تاع التدريبات تاع النصر رسميا. خاوتي ما راكم تشوفوا راه يتدرب ساديو ماني، les joueurs الشبيبة هنا راه يتدرب الاولاد. اي والله. Just want to say welcome to the new faces joining us. اي والله، تسمى راه يرحب بيا. Step in their journey to becoming a regular on this squad. Welcome. او يرحب بينا. All خاوتي right, فهم. enough of that. On with you. D'accord يا خاوتي، رانا في النصر نلعبوا بحد رونالدو اديك، وهذا هو رايدن كيما راك تشوفوا ال joueur الكبير. خاوتي والله لاني انا joueur كبير خاوتي، والله درك تشوفوا خاوتي، دوك نحطم نجيبوا الكره الذهبية، نجيبوا كلش خاوتي. Bon l'équipe، حاليا رانا دخلنا في اللعبة، واكثر حاجة شفتها في فيفا وعجبتني خاوتي انهم داروا انستغرام، كي شغل خاوتي كلش واقعي، فاهم؟ ثم ماذا بيا ندخل نقرا الصحافة اش قال لك: صعد رايدا للتو الى صفوف الفريق الاول، تلك اول خطوة جاده في مشوار رائع ينتظر خريج اكاديمية الشباب. Les commentaires واش يقولوا؟ كرة القدم هي لعبة مليئة باللحظات، الدقة والبراءة، مثير. راكم تشوفوا خاوتي، راني déjà جايب 40,000 j'aime. كيما راكم خاوتي، ديروا لنا like باه نوصل 40,000 j'aime صح في اليوتيوب خاوتي، والله ما يخسرها فيك، فاهم؟ bon خاوتي، قال لك هنا اليوم جميع مفعلون بالامان، ما يهمنيش، انا عطاني غير الاخبار تاعي. bon خاوتي، اول حاجه. ثاني حاجة خاوتي، ندخلوا لتعيين اساليب اللاعب هذه. قال لك شغل باه نبداو نطوروا من ال joueur تاعنا، نديروا له اضافات. شو عندك هنا؟ تسديده بريعه، باينة خاوتي، لازم يكون عندي les tirs شابين. Bon، عندنا كرة مستحيلة، هذه تاني خاوتي تعاون في ال tir بزاف. وعندنا تبان لي تسديدة ساقطة، لمسة أولى، تمرير الكرة الطويلة. ماذا بيا يكون عندي des assists ملاح. ودرت خاوتي كيما راكم تشوفوا. bon، قوتي حاليا راهي 67 وراني بديل حاليا خاوتي. ندخلوا نقاط المهارة، نبداو نطوروا شوية بين السرعة خاوتي. أعطي السرعة، أهم حاجة السرعة خاوتي، راك فاهم؟ السرعة لازم نطور من سرعتي، ونروحوا البدني ونطور شوية من وحدتي البدنية، راك فاهم؟ ونروحوا للتسديد، ولازم نديروا شوية من التسديد، إنهاء، هادو الأولين، ودقة الرأسيات، مو قوة التسديد. هذه هي خاوتي، وراني كملت نقاط المهارة تاعي خاوتي. قال لك وجه التحية لزملائك. bon خاوتي، مادام طلعت تسمى وش هي. قال لك اعلام الجميع بجاهزيتك في الزملاء، العمل الجاد يبدا اليوم. ماذا بيا نحفز الزملاء، ما نكونش اناني، يكون فاهم لي كيف؟ ايوا، انا حفزت الزملاء. bon، ما جاش كش ما منشور ولا. bon خاوتي، مراجعة المهام. Bon خاوتي، هذا العقد تاعي مع النصر، الراتب تاعي 27,000 دولار. وقال لك مباريات التشكيلة الأساسية. قال لك اللي باه نكمل مع النصر لازم نكون ديما في التشكيلة الأساسية خاوتي، وباينة راح نحطم الأرقام المستحيلة. ظهر عندي وكيلة، قال لك شو اسمه؟ محمد أندوني. قال لك اللياقة وتكيف مباريات الموسم التحضيري، الآن ينطلق موسم حظا طيبا يا صديقي، أتمنى لك تحقيق كل نجاح ممكن، أراك قابلا. خاوتي نشكرو، هذا باين وكيل انتيك. Bon l'équipe، اقرأ رسالة إلكترونية من المدير المساعد. خاوتي، المدير راه يرحب بيا، قال لي مرحبا يا رايدن. bon خاوتي، باينة l'équipe، باينة. bon خاوتي، نديرو تقدم و باينة خاوتي. Bon، تعرف على عناصر جديدة قبل الشراء. او خاوتي، ظهرت نقدر نشري حوايج، نسلك من هنا. Bon خاوتي، باينة نديرو لها كاش casque ولا هكاك، عباك لازم نقلشو خاوتي، رايدن نقلشوك. شرينا casque antique خاوتي. ثم اقرا رسالة من المدير الفني. Bon خاوتي، وكيف كيف راهي يشكر فيا، زعما ما كاش حاجة كبيرة ولا. تعرف على الاستثمارات. Bon خاوتي، مازال ما عندي دراهم ولا. ديروا تقدم، ومازال 42 يوم باه يبدا الموسم حبيبي. Bon خاوتي، وصلنا اليوم المباراة. Bon خاوتي، كيما راكم تشوفوا الاخبار، قال لك او ظهر رايدن، الرايدن راهو يهضروا عليه في الصحافه. قال لك طلع الى رؤية اداء النصر في بطوله كاس الابطال التحضيريه، اذا يبدو ان ثمة احتمالية كبيرة حصول خارج الاكاديمية رايدن على فرص اللاعب في الفريق الاول. Commentaire: لاعب ملهم، العمل الجاد ياتي ثمار الفئة ان شاء الله. خاوتي، 30,000 j'aime جاب المنشور تاعي. Bon خاوتي، نديرو التدريبات. كما راكم تشوفوا، راني دخلت في التمرين، التمرين تاعي الاول هذه تاع بين يا سمير، يا سمير، يا سمير، يا اصبر اصبر اصبر، joueur دي راه اصبر، راك زايد. Bon خاوتي، باه نحكم روحي، اي والله ندخل بينات الجدار هذه. تما راني ندير في تدريبات، فاهم خاوتي؟ Bon، اواه ال joueur دي راه rapide بزاف، هذيك راني شوية نلقى صعوبة باه نريڨليه. ندورو على نقاط المهاره، باينة باينه، خلاص باينه، خلاص باللي نزيدو شوية في les passes، parce que شفت روحي في les passes شوية ضعيف. تمرين قصير هكا، نزيدو شوية في الرؤيه، صح خاوتي؟ Bon خاوتي، راني نشوف نشوفو شوية اخبار. قال لك ها نحن ذا تم التاكيد وقع لوكمان، او لوكمان راح البرصا، جاب 9 مليون j'aime، هذه مليحة خاوتي. مرحبا بك في الفريق. Les commentaires تاني خاوتي، والله الله غير اسمح لي خاوتي، انستغرام قوة خاوتي. خاوتي، ندخلوا لاول مباراة لينا مع النصر خاوتي. وخاوتي، كما راكم تشوفوا، المدرب راح يهبطني في 75 دقيقة وحنا رابحين 2-0. هذه اكثر حاجة فنقدر نبين له روحي بلي راني joueur واعر خاوتي. راكم تشوفوا l'équipe، رانا دخلنا، راح ندخلوا دوكا رايدن ديزاد. السلام عليكم. واعر خاوتي. Bon، نديروا المهمة هذه تاع ممتازين. 5. Bon خاوتي، رانا دخلنا كيما راكم تشوفوا، راني انا من هنا مالي كالي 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 هنا، راني هنا. لازم ندي فرصتي الاولى، فاهم؟ لازم ندي فرصتي. رايدن راح، رايدن هاوليك هاليك هاليك، باسي لي صاحبي، راني هنا. اي والله، زيد انت. ايوه. آه la passe ما وصلتش مليح، ما وصلتش مليح la passe شويه عيانه خاوتي تما لي خاوتي. او la passe، شوف شوف، اي شوف شوف كيف نباسي خاوتي، راني مظلوم. الو، عليك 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 عليك، راحت راحت. oh là là، دارونا contre-attaque خاوتي، صعيبه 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 بزاف صعيبه. عليك عليك، ديت البالو، صح، les passes، صح، رونالدو رونالدو، صحيت رونالدو، صحيت. معليش معليش، مليح، نعاودوها نعاودوها، صحيت. رايدن يدي الكرة. شوف المرور، شوف، اوهو. رايدن، او ليك la passe، ليك ليك صاحبي، ليك. راني هنا، راني هنا الجان، راني هنا، باسي لي، صحيح صحيح. راني دوموندي في البالو هكا خاوتي. Bon الرشيدي، هاني هنا هاني هنا، هذيك هذيك، راح رايدن راح رايدن راح رايدن رايدن رايدن، وي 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 عليه الله، صحيت. رايدن يدي الكرة، رايدن رايدن مدها للدون الدون، رايدن رايدن، اي يا حبيت درو لقطة الشافة. عليك هاك الرشدي هذا، صحيت. راني هنا، انا راني هنا الجانا صاحبي، حتى نحاولوا خاوتي، هاك شوف، صحيت صحيت. عليك رايدن. خاوتي، ديما شويه عندي تاع ال contrôle مازال شويه ضعيف، تسمى الماتش تاعي الاول اللي راح يا ضربت في العريضه خاوتي، والله راه في المباراه خاوتي. سلامات oh là là، la défense شويه عيانه في النصر خاوتي. يا اي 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 اي، هاد défense واحد. عليك، ها شوف شوف les passes، شوف les passes، رونالدو رونالدو رونالدو، صحيت رونالدو، هاك عليك. لا لا لا، ماتش تاعي الاول عيان، شوف malgré ربحنا درت ماتش عيان، ماتش كارثي خاوتي. معليش، ماتش الاول، محاولة محاولة ونجيبوها خاوتي. كما راكم تشوفوا رايدن مع النصر مع رونالدو خاوتي، انتيك خاوتي، والله لا غير انتيك. وكما تشوفوا الثقة تاع المدرب هبطت شوية خاوتي. Bon الله تسمح لي خاوتي، فيفا واقعية انايا شوية حوايج. رونالدو كما راكم تشوفوا خاوتي. Bon خاوتي، عطوني شوية نقاط، سما انايا دقة الركلة شو هي، تمرير تمرير ولا شوية في البدني، هنا نعطي روحي شوية في البدني، تحمل شوية وردود افعال. لا لا لا، قوة بدنية باينة خاوتي، نزيدو شوية في الواحد ديال القوة البدنية. وخاوتي شوف الصحافة واش تهضر عليا في أول ماتش، قال لك فاز الفيحاء الذي رونالدو راه قريب يعتزل، وقال لك بلي هو افضل لاعب في المباراة. Bon خاوتي، جاب 8 مليون j'aime. والله كش ما هضرت عليا، أسعد تقديم أداء رائع في المباراة أمام فئة، رونالدو دا جائزة أفضل المباراة، رجل المباراة في الماتش اللي فات. وخاوتي الصحافة ما هضرت عليا والو حاليا، ما كاين حتى حاجة جديدة ولا بص. رانا قريب قريب، معليش معليش خاوتي. كما راكم تشوفوا خاوتي، رانا عندنا ماتش من اوروبا، فابريزو راه مقلب الدنيا هنا غير الانتقالات. راني نستنى غير بكش ما خبر عليا، وحاليا ما كاين والو خاوتي. خاوتي رانا 0-0، 63 دقيقة خاوتي، افضل حاجة باه نثبت روحي خاوتي، هذه الماتش لازم نثبت فيه روحي، ما فيهاش قال. وخاوتي رانا دخلنا الاجواء تاع المباراة، وراح يهبط رايدن حامل الرقم 10 مع النصر. كما راكم تشوفوا دخلت في بلاصه الاسطوره كريستيانو رونالدو اللي تمنيتكم نكمل معايا الماتش خاوتي، فلازم نثبت روحي في هذا الماتش خاوتي. Bon انا بدينا من هنا، رانا من هنا احنا، اي والله نحسب من هنا. رايدن عنده، اوه درت غلطه، درت غلطه حياتي خاوتي، درت غلطه. معليش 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 خاوتي، معليش معليش، مليح مليح مليح. انتيك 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 انتيك، راني هنايا. اي والله لازم نديفونسيو شويه خاوتي قبل ما تخبطنا العروبه بكاش. اي والله ديت الكره، الله خطا واحد اخرى خاوتي. هاني ليك هاي ليك هاي ليك، راح رايدن، طلق رايدن رايدن رايدن. اوه يا الحاكم يا الحاكم، يا ديك ربي يا الخويا هذيك. هانيك هانيك باسيلي. وهذه المحاولة. اوه ليك la passe، ايوا انا راني هنا راني هنا راني هنا. La passe غلط. هذيكم هذيك، رايدن دا الكرة، رايدن يمر تمريرة رائعة. راني هنايا وصحيت، واليك واليك، راني هنا راني هنا، دخل لي. لا لا لا. بخاتي راهم داروا لنا contre-attaque، الكرة عند تيلو، هذا تيلو طلعت. لا لا لا، صعيبة بزاف خاوتي. عليك عليك، صحيت صحيت، درنا لهم contre-attaque. رايدن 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 في المراوغه، رايدن يمرر، عليك خاوتي، عليك عليك عليك، ايوا هاني هنا، صحيت صحيت. رايدن يدخل، رايدن يراوغ، هاي هاي. والله غير اني واعر خاوتي، خاصني شوية برك نتاقلم مع الوضع ونخطوهم خاوتي. نرجع نشوف المركز تاعي خاوتي. يو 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 يو، قريب قريب عطانا، والله قريب عطانا، والله غير قريب تلقنا خاوتي. صحيت يا ودي. شو يا la défense عندي في النصر شوية ضعيفة خاوتي، بالك وقادر نكون انا مع les matchs تاعي الاولين خاوتي هكذا، ما نعرف. راني هنا، صحيت صحيت صحيت، la passe شابه، صحيت. رايدن قدامك، رايدن. لا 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 لا، شوية رانا نعانيو خاوتي، قادر تكون من المدرب، قادر ما يكونش مني، ولازمت لي في هذا الماتش على الاقل نماركي بيت خاوتي. الماتش اللي فات ما ماركيتش، ماتش هذا لازمت لي نماركي خاوتي، والله لازمت لي نماركي خاوتي. عليك عليك، انا هنا، صحيت. رايدن يدي الكره، رايدن راح، تمريرات تمريرات، والله يا خاوتي عطيته passe مليحة والضرعه، والله راحت ليهم خاوتي، راحت ليهم. دقايق الاخرى لازم نماركي خاوتي، الدقائق الاخرى صعيبة صعيبه. صحيح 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 صحيح، défense مليح شوية. عليكم، رايدن عنده الكره، رايدن يخطئ تمرير، يا اوه، سلامة، خفت الكره خاطر. bon المدرب طايحة غير بالتبديلات. رايدن يدي الكره، رايدن ما قدرش. والله يا خاوتي غير راني نعاني خاوتي، والله les matchs تاعي الاولين هادم راني نعاني. باسينا، صحيت صحيت، رايدن يباسي، هاني هنا هاني هنا هاني هنا هاني. خالد هنا. يلعب مع طوني. صحيت. كرة. اوي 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 اوي، اول tir اول tir، هاوليك هاوليك، عاود لي عاود لي عاود لي واحدة. صح، معليش، شابه شابه خاوتي، اول tir ليا مع النصر خاوتي، والله غير شابه. 5 دقائق الاخرى معليش، المرة الجاية تعاود، المرة الجاية نعاودوها له خاوتي. يا صحيت صحيت، راني هنا راني هنا، صحيت. رايدن رايدن، كملها كملها، او la passe. الحكم l'arbitre يديك، على بالي راح نفقد الثقة المدرب بعد الماتش هذا، والاعلام راح يفلقني. هذا هو، مازال دقيقه، الحكم دقيقه، وهذاك راه اويا، صعيبة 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 صعيبه. صحيح كاع، الماتش في 0-0، ما زال حاليا نعاني خاوتي، حاليا ما زلني راني نعاني، والماتش في 0-0 خاوتي. كما شفتوا خاوتي، زاد هبطت الوحدة تاعي خاوتي، والزوج مباريات الاولين تاعي ما ماركيتش فيهم خاوتي. كما راكم تشوفوا، الغرفة تاع اللاعبين راهم مش راضيين خاوتي. وخاوتي درك حاب نشوف الاعلام وش هضر على الماتش هذا. والله ما هضر والو خاوتي. انا شوف في فابريزو هكا اكد مسؤول فريق ليفربول، ها روبنسون راح. او خاوتي، او ما لقيت publication عليه. لابد ان هذا كان يوما سيئا بالنسبة الى رايدن، رجاء قدم اداء افضل في المرة القادمه، نحن نعتمد عليك خاوتي. والله خاوتي راكم تشوفوا المشجعين راهم يطلبوا مني، وعلى بالي راح نجي بقوة خاوتي. افتقر رايدن الى رباطه الجأش عندما استدعت الحاجة ذلك، وهو نتج عنه بالتعادل بنتيجة 0-0 المواجهة بين النصر. والله يا خاوتي راني نعاني، والماتش جاي contre ليتون اورينت هذه خاوتي اداء منخفض المستوى. bon باينة اول نديروا الرد على الانتقادات، وراح نجيو بقوة خاوتي، راح نجيو بقوة خاوتي، وراح نجيو بقوة ان شاء الله خاوتي. وخاوتي رانا رابحين 2-0، ثم راهي حاجة bien، راني هابط في 91 دقيقه، لازم نثبت روحي ما فيهاش. كيما راكم تشوفوا خاوتي، رانا دخلنا في اجواء المباراه. رايدن خاوتي راه داخل في بلاصة دوران، وماتش هذا ما فيهاش خاوتي، ماتش هذا ان شاء الله نعطيوها في التقييم، ولازم نماركي خاوتي مادام رونالدو راه لاعب حدايا خاوتي. راهم يلعبوا ديت شابه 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 شابه، قطعتها بس قطعتها خاوتي. مرة اخرى رونالدو رونالدو، مليح مليح رونالدو، صعيد صعيد، كريستيانو كريستيانو، خليني نماركي. يا شابه شابه خاوتي، والله لا الشعرة ماركيت خاوتي، الشعرة شعره ماركيت خاوتي، والله مليحة رونالدو. قلت لكم خاوتي كي يدخل كريستيانو معايا نقدر نلعب خاوتي، ياك فاهم. صعيد صعيد صعيد، داخل خاوتي بقوه، داخل بقوه، داخل. او رايدن، شوف رايدن، شوف شوف رايدن كيف يحط les passes، شوف شوف شوف. عليكم عليكم، انا هنا، عليك عليك صاحبي. علاش علاش؟ والله خاوتي لازم الماتش هذا نماركي، ما فيهاش خاوتي. هذا la passe، صعيد، هاك رونالدو هاك رونالدو، والله لا لا لا، هذه la passe تاعي خاوتي شي هي انا. صعيد، شيكور شيكور، رايدن رايدن حطها لرونالدو، رونالدو contrôler، tirer tirer، انا هنا، صحيت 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 صحيت، واعر صح. شابه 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 شابه. ديت البالو خاوتي، ديت البالو. هاك رونالدو، واه، هاي ليك هاي ليك. هاني فتحت له اللعب من هيه. صحيت، هاني هنا، هانيك هنا لي صاحبي. صحيت، ها مد les passes، مد لي les passes يا ودي، مد les passes. صحيح رونالدو، يرحم والديك، راني داير فيك الثقة العامية يا رونالدو والله. صح بوبا، صح يا ودي، ماشي هكذا يا oh là là. contre-attaque خاوتي، contre-attaque، contre-attaque، contre-attaque. سلام، راح سلام، راح سلام. لازم خاوتي الماركي، لازم لازم الماركي خاوتي. لدرك ما ماركيش يا اخو. طلع طلع الكورة، طلع. صحيح صحيح، لازم الماركي خاوتي. راني ضربتها بالراس، واحد ما كاين قدامي، باش نضغط عليه ما قدرتش. 0 هدف خاوتي كيما راكم تشوفوا. ما مرحيات شوف، malgré انا ربحنا ما ماركيتش خاوتي. ثلاثة مباريات على التوالي ما ماركين. راكم تشوفوا خاوتي، الثقة تاع المدرب راهي ماشية وتهبط، والدعوة في النصر راهي ماشي مساعدتني بزاف. اذا حبيتوا مثلا ديروا لنا اعارة ولا قادر خاوتي، parce que بالك انا في النصر مانيش bien. هبطت الوحدات خاوتي. نشوفوا واش هضرنا. تم تاكيد هذه انتقال ادلي الى او ادلي اصلا علق بنفسه خاوتي. هذا ما اتحدث عنه خاوتي. Bon خاوتي، اول مباراة في الموسم والاخبار كما راكم تشوفوا، فابريزو راه مطرطق الدنيا كما راكم تشوفوا. النصر والشباب خاوتي، كش ما خبر عليا ولا غير فابريزو خاوتي راه طايح من هنا. Bon، نديرو قراءة كتاب حول صورة النادي خاوتي، باين ندير هنا. Bon خاوتي، كيما راكم تشوفوا رانا هابطين خاوتي، راهو داخل خاوتي. ومن هنا لازم نشوف المباراة هذه، لازم نثبت فيها روحي خاوتي. رانا عندي الوقت الكافي. هذيك هذيك هذيك، corner corner، راني داخل مع corner خاوتي. وي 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 وي، شعرة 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 شعرة. ماشي انا اللي تيريتها خاوتي، لابورتا ولي اللي تيري. لا، ماشي لابورتي مكتوب خاوتي، انا اللي غلط. هذيك هذيك، راني هنا صاحبب. صحيت، les passes. هذيك هذيك، هاني هنا هاني هنا هاني هنا، لعب لي هذا الصحبب، هاني هنا راح. الله على التلاعب، الله على الاحتفال، الله على المجهود، ما زالت ياتون يا رب. يو يو يلا، شعرة شعرة خاوتي. هذه أول فرصة صح خطيرة لي معنا. هاني هنا هاني هنا، أو رايدن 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 رايدن. اوي اوي اوي، ديما ديما من جهة هنا. كرة خطيرة خطيرة، بعيدة بزاف، بعيدة بعيدة بعيدة. لا لا، ماشي هكذا الخو، ماشي. معليش معليش، مليح مليح. شوف شوف يا malgré انا معقين بطولة ودية، بصح قادر انا نكون مانيش bien مع الايام تاعي الاولى. كرة خطيرة هذه، فرصة bien، فرصة انتيك. اولي كالي كالي كالي، صعيد صعيد، على الاقل assist يا صاحبي. زاد دقيقة خاوتي، وما فهمتش انا هذه مع زاد دقيقة. ما كيف كيف خاوتي، كيف كيف. Bon خاوتي، الحكم صفر، وحاليا راني قدم في مستوى رديء خاوتي، رديء جدا مع النصر. 0 اهداف 0. كما راكم تشوفوا خاوتي، الثقة تاع المدرب ديما راهي تهبط، parce que هي شاف الغرفة كاملة رانا فرقين، mais خاوتي ما زال ال joueur تاعي. طيب، نروحو نشوفوا الاخبار خاوتي. كيما رانا نشوفوا ايدر لقيت publication، واش قال لك؟ قدم رايدن اداء غير مرضي في المباراة امام شباب، برايكم الخطا في ذلك اليوم؟ ننتظر تعليقاتكم، يرجى اخباري بما يحدث. ناس راهي تضحك خاوتي. Bon خاوتي، قال لك فقد تخرج رايدن لتو فريق الشباب، لكننا نرى الاسبوع خاوتي كما راكم تشوفوا. وخرجت لنا publication، اكد مسؤول فريق مانشستر ان هناك محادثة جارية مع فينيسيوس. اوه، مليحة خاوتي، فينيسيوس حاب يروح للسيتي. رانا 0-0 و84 دقيقه، هابط خاوتي في دقيقة صعيبة بزاف خاوتي، وقادر ندير تغيير اذا ماركيت في الماتش. ما راكم تشوفوا خاوتي، رايدن راه داخل 84 دقيقه، كل صعيب خاوتي. والله غير حاجة صعيبة خاوتي، وان شاء الله نماركيو برك، ان شاء الله نكونوا قدها خاوتي. وقت يلعبوا الكره، ان شاء الله اذا ماركيت خاوتي نقدر نقول بلي راني ثبت روحي. Bon، رايدن رايدن دا الكرة، تمريرة مليحة، صعيد صعيد، انا هنا، رايدن رايدن، يا معليش معليش معليش. 84 دقيقة في ربع نهائي خاوتي، اذا ماركيت راح نكتبها للتاريخ خاوتي، والله راه نكتبها للتاريخ اذا ماركيت الماتش هذا. رايدن رايدن مدى اوي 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 اوي، اديت الكرة بصراحة راحت بزاف خاوتي، بزاف. ديت الكرة. ديت الكره من هنا، باسيت ال joueur من هنا، هاني ليك، هاوليك هاوليك، رايدن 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 رايدن، ما داش رايدن رايدن رايدن، ما داش خاوتي. الله، لا، 86 دقيقة بزاف خاوتي. الله يعطي، دخلني في دقائق حساسة خاوتي. يا اذا ماركيت دوكا راني راح تتقلب، والله راح تتقلب خاوتي. كالي كالي، صعيبة صعيبة صعيب، قريب شوانة، قريب الشوانة. في حالة خاوتي، راهي يعاني la défense. bon، كورة راهي رايدن رايدن، هاوليك. صاحبي، راح نكتب التاريخ، راك فاهم. زاد الحكم غير دقيقة. عليك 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 صاحبي، عليك عليك. خلي نديرو هجمة مليحة، خلي نديرو هجمة مليحة، خلي نديرو هجمة مليحة. هاوليك عليك، رايدن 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 رايدن. يا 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 يا، ضيعت خاوتي، ضيعت. نهاية مباراة على توالي وبدون اي اهداف خاوتي. حقيقة خاوتي راني نعاني في النصر، والله راني نعاني في النصر خاوتي. ملي جيت ما مرقت حتى بيت. حاجة ماشي مليحة بزاف خاوتي والله. bon خاوتي، والله حاجة تعي بزاف ومانيش كنماركي مع النصر. راكم تشوفوا خاوتي، ديما تهبط الوحدة المدرب خاوتي، parce que راني نعاني كما راكم تشوفوا. الواحد غير مرضي جدا خاوتي. رونالدو راه بحدايا. خاوتي خاوتي، نروحوا للاعلام. فابريزو ديما حاضر خاوتي، كيما راكم تشوفوا، واحد ما هضر عليا خاوتي. نروحوا الماتش الجاي contre الهلال خاوتي، هاي كلاسيكو السعودية خاوتي. خلونا نشوفوا الاعلام وش. نشوفوا الاعلام، اللقاء الرياض الشباب. bon، ما كتبوا علينا والو، كش رايدن ولا ثاني راه في نيوكاسل، كتب رودري ما كان عليا في مانشستر سيتي. bon خاوتي، ما كان الاعلام لي والو. bon خاوتي، الهلال رابح 2-0. صعيبة بزاف خاوتي عليا. bon، نهبطوا نديروا المشوي تاعنا خاوتي. على الاقل ماركي بيت، معليش خاوتي، رانا خاسرين ودوران خارج ورانا راح ندخلوا في بلاصتو خاوتي. على الاقل قال نماركي خاوتي. من هنا الهلال راه مكتسح خاوتي، الهلال راه مدمرنا خاوتي والله. la défense ايت، رايدن راه قدامك، رايدن حطها لرونالدو ما وصلاتوش. ديما الكرات المقطوعة خاوتي، راني نعاني. بالك نطلب الانتقال من هذا l'équipe خاوتي والله. شوف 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 شوف، الدفاع شد، الدفاع راه تعب، عيان بزاف خاوتي. la défense عيانه في النصر خاوتي والله. شوف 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 شوف، قريب عطونا بالثاني، قريب عطونا بالثاني هذيك. لا، ما عطوناش دوك. والله يا خاوتي انا قال مشي زعما والله. هاليك هاليك، contre-attaque، صحيت صحيت صحيت. رايدن راح، رايدن رايدن، رايدن، علاش هكذا؟ علاش صاحبي؟ علاش علاش؟ صحيت، هاليك هاليك رونالدو، هاليك رونالدو، يديك ربي يا رونالدو، علاش هكذا؟ ملي جيت مع النصر وربحت الهلال خاوتي حاليا، ومستوى ضعيف جدا مني حقيقة خاوتي ملي بدينا الوقت. كما راكم تشوفوا خاوتي، ثقة المدرب بلا ما نهضروا عليها، ديما تتفلك خاوتي. اعلام راحت الهلال يقصي الهلال منافسه، كش ما كتبوا عليا. هل في اعتقادك انه في يوم ما سيكون هذا جزء من فيلم وثائقي؟ واش معناتها خاوتي؟ واش معناتها خاوتي؟ اداء منخفض، توجيه شكر للجميع لدعمهم وصحيح خاوتي. رحنا بال retour خاوتي دركا contre شانغهاي هذه خاوتي، والمدرب رانا رابحين 1-0، 81 دقيقة خاوتي، حاجة تحفزني وخاوتي وندخل نعاود نجي. bon خاوتي، دخلنا المباراة تاع ال retour وداخل رايدن في بلاصة كريستيانو رونالدو. ان شاء الله خاوتي نديركش مع حاجة، ان شاء الله نديركش مع هدا خاوتي والله. ال corner راهي ليهم ولعب، واو، يو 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 يو، والله الشعرة شعرة وعطاونا، شعرة وعطاونا خاوتي. عليك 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 عليك، راح رايدن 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 رايدن، حطها رايدن، ها عليك ساديو ماني، ماني صعيت، رايدن راح خاوتي. هذه فرصة ليا باه نقدر نماركي، هذه فرصة ليا باه نقدر نماركي. لا، داخلين بقوة خاوتي، داخلين بقوة. ان شاء الله، ان شاء الله الجول راه جاي، ان شاء الله الجول راه جاي، ان شاء الله الجول راه جاي. يا عليك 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 صاحبي عليك، كرة مقطوعة ديما. بصح مليحة خاوتي والله، دخلنا بقوة خاوتي، رانا داخلين بكل قوتنا خاوتي والله. خاوتي 83 دقيقة، الكرة راهي عند شنغهاي وراهم رانا رابحين ب 1-0 حاليا. رانا في النصف النهائي، normalement رانا كانت ربع نهائي، حاليا رانا في نصف النهائي خاوتي. ان شاء الله نديو la coupe هذه خاوتي. عليكم خاطري، البالون راهي ليا، la passe مليحة، صحيت صحيت، راني هنا راني هنا راني هنا. راني هنا، لعب لي الاولى حبيبي، لعب لي الاولى الاولى، كي نقول لك اعطيني صاحبي. Bon خاوتي، خطات الكره، رايدن راح، رايدن حاطها حاطها، رايدن عاود لي، صعيد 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 صعيد. اوه، جبت coup franc مليحة مليحه. والله يا خالتي غير انا مش مساعدتني النصر خالتي، sinon راكم تشوف. عليك عليك، passer passer لي passer لي passer لي passer. صعيد صعيد، رايدن يا خالتي، والله شعره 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 شعره. معليش. طيب المرة خالتي، ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله الجول جاي، ان شاء الله الجول جاي، ان شاء الله ان شاء الله الجول جاي خالتي. اول اهداف يا الله، ديما حاطين عليا التركيز خالتي، عبالهم باللي يكونوا من هنا. رايدن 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 يصدق، يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. خالتي والله غير ضيعت بزاف، ملي جيت ما ماركيتش خالتي. تخيل درك انا ملي جيت ما ماركيتش صح. لازم لازم قال مباراة finale دوك يزيد دقيقة كالعادة خاوتي. والله حاليا les matchs لعبوا بكل زيدهم غير دقيقة خاوتي. حاليا راني ماركي حتى بيت، ونهاية المباراة خاوتي، نهاية مباراة خاوتي، وتأهلنا. المهم خاوتي الفايدة ان تأهلنا، وحاليا راني بمستوى ضعيف جدا مع خاوتي. هذه المرة راني شفت باللي المدرب راه زاني، تسمى راه شاف باللي ودي جائزة افضل لاعب بالمباراة، وديت جائزة افضل لاعب حاجة مليحة بزاف. حسبت مواجهة جولة ربع نهائي بين النصر بتقدم صنانا. خاوتي ليكم حاطين la photo تاعي وجايبت لي 2K. السعادة تقديم اداء رائع في المباراة، فاز رايدا بجائزة. خاوتي هنا نكون حب الحلقة الاولى، عبالي بلي مستوى ضعيف جدا من رايدن مع النصر. المهم مع الوقت نطوروا. ما تنساوش معكم like والاشتراك، واذا شفت خاوتي التفاعل ناقص راني راح نشر لكم حلقات خاوتي. اتهلاو في رواحكم and peace.